تفضلوا تفضلوا يا حبيب القلب، اكيد فرحه كبيرة بشرفك. طمنا بقى، طمنا يلا. يلا شي شهرين زمان. حلوة حلوة، انا عم بقول لك حلوة. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا. اهلا فيك، merci merci. بقول لكم صاحب المطعم ميرسي لانكم اخترتوا مطعمنا لسهرة راس السنة. اوه ميرسي كثير، ميرسي كثير. بتروح بتقول له كلك ذوق، thank you very much. شو بتحبوا نزلكم؟ وصلة كهرباء عمو المعروف. pardon؟ ما فهمت. وصلة كهرباء إذا بتريد. وصلة كهرباء هيدي اللي هيك فيها فيش، عرفتها؟ تبع هيك بتطول فيها فيش. ايه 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 عرفتها عرفتها، تكرموا تكرموا. كذا فيش. ايه كذا فيش. thank you حبيبي. ايه شو يلا هالصيفية بشرفك. حلو حلو بالصيفية، يلا بقيب بقيب يا بيي ما ان شاء الله ان شاء الله. بتفوت هيك بالشتاء. زمان يعني انه زهقنا. نحن متفقين على رد هلا. خبرني منير كيفه؟ منير؟ ايه بضل بسيرتك منير، هلا طوشت. تفضل استاذ. شكرا شكرا ميرسي كلك ذوق. ايه ايه اهلا وسهلا فيكم. اهلا وسهلا فيكم، يا اهلا يا اهلا. تفضل. ايه فرع. ميرسي. انا سبق الفضل بس يلا بجرب. يلا. يا الله شو حلوة هالنكته. حلوة. هذا بيبعث لي على طول نكت، خليك خليك. لورد ميوه هذا. يا الله يا الله. شو بتحبوا نزلكم شيء ثاني؟ ماشي merci merci كثير. رح ابعث لك اياها. شو معقول شو حلوة، قريها قريها. ايه انا انا ببعث له اياها. يلا okay. بعتيلي فيديو روعة على راس السنة. والله ما تقولي لي كمان الارض ميوه. يا الله. بعتيلي بعتيلي لا لا بشرفي. forward لك اياه.